اولا دعني ادقق معك المفاهيم. الا كانت كلمة عياش هي كلمة ما كنقبلهاش. الا كانت عياش تعني عاش الملك، انا كنقول للمغاربة بكل هدوء، بكل هدوء وبكل تقدير وبلا polémique، وما عندي كريمة وما عندي والو. ومات الوالد ديالي خلانا 8000 ريال في التقاعد، 400 درهم ما تكفي حتى البيض واللحم والخبز عفوا. الا كانت عياش هي عاش الملك فانا عياش، بل انا جائزة نوبل في تعياش، بل اعتبرني بطل العالم في حمل الاثقال ديال تعياش. لا، بكل هدوء استاذي الفاضل وبالصحه والراحة والضحك عمله نادرة. انا عياش، انا ملكي وسأدافع عن الملكية، وما عمرني حبيت في ملوك العلويين قديت محمد السادس، لانه ملك ما تنصب، والله القسم ما تنصب. انطق المغرب دولة صاعده ولا دولة، راه المغرب دولة تقليدية، البناء ديالنا تقليدي في العمق. راه كان ما كنتضامنوش بيناتنا حنا المغاربة راه كلشي غيخرج للشارع.